يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما. والله إذا كان الزوج نيته طيبة وبده هالمرأة وبده هالبيت ما ينخرب وعم يطلبها من الله، والله الله لا يوفقه. كذلك الزوجة. بس هلأ المشكلة إخواننا، معلش نحكي شوي بصراحة، في نسوان براسها مواويل لك تواصل. هي وسائل التواصل الاجتماعي، أنا حكيت مرة بالخطبة لك هي سموم، والله يا أخواننا سموم هي وسائل التواصل الاجتماعي. بتكون الوحدة هيك شوي مكركبة ببيت جوزها مع أولادها، مهمومة شوي، بيجي واحد بفوت على الخط، هي بتعطيه وش ما بعرف شو بيصير، بيعطيها كلام معسول، كلام حلو، بيهيئ لها القصر، بيهيئ لها المعيشة، بيهيئ لها كذا، بيخرب لها عليها حياتها، بيخرب حياتها. كمان العكس صحيح، الزوج تجي وحدة بتفوت على الخط تخرب له حياته، بتقول له انه هي ما شاء الله حورية من الجنة نازلة، تعال الحقيقة متى ما تجوزوا متى ما كذا، يا لطيف يا غارة الله اركبي. الإنسان ما يتسرع بلفظ الطلاق. لفظ الطلاق بعده يا أخي، بعده عن لسانك. عليه الصلاة والسلام ماذا قال؟ استحللتم فروجهن بكلمة من الله. هاي الكلمة صارت حلالك هالمخلوقة، كمان كلمة صارت حرامك، صرت محرم عليها. فهي كلمة الطلاق، والله شيخنا الله يرحمه الشيخ عبد الكريم الهندي دائما يقولنا لك بعدوا عن هالكلمة. لك شو بدكم؟ لك بعدوا عن هالكلمة. هي كلمة الطلاق لا تلفظوها، لأنه إخواننا كلمة لفظ الطلاق لفظ صريح، لا يحتاج لا لنية ولا أي شيء. خلاص وقع الطلاق أخي، متى ما قلت طلاق وقع، ما بده نية. بيقول لك والله أنا ماني ناوي طلق، أخي لا، لفظ صريح هذا ما بده نية. أما في عنا لفظ مؤول، مثلا أخي ضب غراضك، والله ما بدي إياك، ضب غراضك يلا على بيت أهلك، والله ده خلقي منك. لك هذا له 60 طريق، 60 فتوى له، وبترجع وحلال زلال مثل ما بيقولوا. بس لفظ الطلاق لا تلفظه لك أخي، لا تلفظه أبدا أبدا. أما في ناس يلا مثل البزر، عم يأكل بزر، مثل عم يأكل بزر. والله من فترة جاني مشكلة يمكن حكيت لكم عليها، 16 طلاق وعايشين مع بعض. والله بكسر الهاء واقعين. حكوا لي اجت المرأة والرجال قعدوا عندي فوق، ال16 واعين. قلت له شو عايز؟ قال ايه. قال ايه. طيب انت عايشة عنده بالحرام يا اختي، وانت عم عايش بالحرام. والله لو بتدور مشايخ الكرة الارضية ما حدا بيرجعكم. هذا اللي عم يصير. شو بدي اساوي؟ اخرب بيتي، اولادي شو ساوي؟ مين بده يصرف علي؟ شايفين شلون؟ بس في حلال وحرام، في عنا شرع يا اخواننا، في عنا شرع. طيب رح اختم فائدة كتير كتير حلوة، وعلى قول سيدي ابو ماهر هدية. كل واحد يلفظ لفظ طلاق، انا بنصحه لا تلفظ، تستنى. بدك تلفظ الفظ ما عندي مشكلة، بس استنى يصير طلاق على شرع الله وسنة نبيه سيدنا محمد. بدك تطلق، مو انت تجوزتها للمخلوقة على كتاب الله وسنة نبيه؟ مو هيك تجوزتها؟ طيب طلقها على كتاب الله وسنة نبيه، ما هيك سيدي ابو ماهر؟ طيب شلون؟ بيجي اخ بيقول لي شلون بدي اطلقها على كتاب الله وسنة نبيه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم؟ انا بقول لك شلون. يا غارة الله اركبي، طلع خلو كذا معصب. بيجي يعهد اخي والله كنت معصب. ليش في حدا بيطلق وهو هادي هيك قاعد مروق؟ كله معصب. في حدا بيطلق وهو مروق؟ والله ما في حدا. وكله بيلي معصب. ايه على راسي، عصبت، طلع خلاف، وصوتك ارتفع، وخبطت وقمت وحطيت. بدك تطلق، اجلها لحتى تكون طهر ما في جماع. طهر ما في جماع، مفهوم كلامي؟ هلا اذا طهر ما في جماع وطلقت، انت استعملت بما يرضي الله عز وجل. بس غير هيك لا. مو وقت تعصب ترمي اليمين سيدي ما هيك. مو وقت يعصب يرمي اليمين يطلق، لا. استنى حتى يكون طاهرة. هذا الطهر ما في جماع، ساعتها شو بدك تساوي؟ طلق. والله يا جماعة هي بالله
إذا سمعتوا هالنصيحة مني يمكن تنزل نسبة الطلاق بالجمهورية العربية السورية ل95%. أسأل الله عز وجل أن يوفقكم جميعا. على نية القبول. فاتحة.